عليكم، معكم فخر الدين، vlog جديد. السلام عليكم، نتمنى كلشي يكون بخير. معكم فخر الدين، vlog جديد. اليوم غنتلاقاو بواحد الدري سميتو نبيل، ها هو يبان من لحظة الى اخرى، ما عرفتش فين هو. غنقول لكم شكون هو الدري، ان شاء الله نتلاقاو به وتعرفوا عليه وكل شيء. بما ان هذا هو النهار الاخر هنايا في باغي، عندي طيارة من هنا ان شاء الله، ولكن ما نجلسوش، نجيو نشدو الطياره. كلمة في حق الباريزيين، الصراحة ما عمرني ما مشيت لشي بلاصة فيها الناس خايبين بحال هنايا. واخا ما عنديش مع هادشي شوية négatif، ولكن هما تيبانوا لك مؤدبين، فيهم الصواب بزاف، ولكن هضرتهم خايبة وما تيعاملوا الناس بطريقة خايبة بزاف، و شوية ديال التكبر ولا بزاف ديال التكبر. المهم ما تترتاحش هنايا. ما عرفتش الناس اللي عايشين هنا كي دايرين الصراحه. سافرت شحال من بلاصه، الناس الاغلبية دوق تيكونوا مزيانين ولا على الاقل عاديين، ولكن هنايا الصراحة ماشي بلاصة ممكن تعيش فيها مرتاح. ما عرفتش علاش، واش ما عرف، ما فهمتش. المهم مشكل دايرين. السلام عليكم اخويا، كي داير؟ الحمد لله، كلشي بخير. الله يحفظك. ها هو السي نبيل معنا. السلام عليكم. الحمد لله، كلشي مزيان. يعني لا. ساكن هنا نيت زعما في باغي، ياك انت؟ شو واحد اللعيبة هنايا، parc زويون هنايا. هذا راه جامع. كي جاكم المنظر هنايا؟ هما خوتنا اللي خليناهم لهيه تيديروا الطايتشي على الصباح. راه شكال هذاك، راه ما ساهلش. خطير، حيت راه ما فيش غير les mouvements، فيه حتى respiration، فيه بزاف ديال اللعيبات في شكل. كاين واحد خاصك تشارك العالم في العالم. Parc زوين، الخضوره الخضوره، هو زوين. تندير ال mise à jour للريه قبل ما نرجع شونغاي. دابا ديال la mosquée de Paris، ياك ولا لا؟ Institut ديالاش؟ Théologie، علوم دينية. صافي، عاطينهم espace، تا هما دايرين ال style ديال المغرب. اه، فاسي. واخا الداخل ما خدامينش فيه المغاربة. ما شكون دابا هذاك، حيت راه تيصوتوا عليهم كل عام، يمكن تيعزلو. كان شي كان مغربي شحال هادي. الحاجة اللي في شكل هنا كاميرا تتصور écran ديال ال portable اللي مصور كاميرا اخرى. شكون هذا؟ هذاك اللي مع داك اللي culotté. هذا باش نقول لكم الاخوان، هذا هو الدليل ديال ان بنادم ماشي تتعجبو شي حاجة وتيصيفط لك message تيقول لك خويا ها هو داك بنادم كبير بزاف وانت باقي صغير وانت في المغرب ومحشر، تيصيفط لك message تيقول لك خويا بغيت نخدم معاك حيت عجبتني الخدمة ديالك. حيت في المغرب ما عندناش هذا الشيء، خاصو يكون عندنا. خاص بنادم واخا دير شي حاجة زوينة خاصو يعترف لك بداك الشيء اللي درتي، واخا ما يعطيك والو، غير يقول لك خويا العز داكشي اللي تدير راه زوين ولا داكشي اللي تدير راه خايب، باش انت تعرف فين غادي. حنا عندنا العكس بالعكس، اذا شافك مزيان خصو شي يبينك. ما خاصوش يبين. هذا هو اللي تيخلينا الدراري فهمتيني تيخدموا ما تيبغيوش تيعكزوا. تيقول لك انا علاش غندير انا فيديو واعر ونفكر وبنادم غادي يقول لك ما يتسوقش. هذا مثال، وهذا تسنى وغادي ندير معاه فيديو، فهمتيني. فين شان قلتي خدامه؟ هذاك تيخدموا مع فرانس 2. فرانس 2. فرانس 3 وداك الشيء، فهمتيني، عندهم émission. هي اللي من احسن les émissions دابا كاينه في فرنسا، تفرجوا فيها، سميتها Nu et culotté. راهم بارطاجيو الفيديو ديالي. صافي، ان شاء الله نحط لكم، نحط لي، راه déjà حطيتو فيسبوك، نحطو ان شاء الله في هذا الفيديو تحت في ال description ديال هاد l'émission ان شاء الله. المهم شوفوا فيديو واعر، راه علاقة مع داكشي اللي تندير، المهم شوفوا تفرجوا فيها، داكشي في شكل. حنا عاد دابا تفرقنا مع نبيل، الصراحة ما جلست معاه بزاف، جلسنا اقل من ساعه، ولكن والله la conversation مزيانه، داكشي inspiring. الدري راه معلم في يديه، تبارك الله عليه. نتمنى يدير يخرج فيديوهات من بعد اكثر. دابا انا غنرجع في حالي، من بعد عندنا TGV ان شاء الله بلجيكا، ونخليكم. السلام عليكم، هذا انا سميتي نبيل. في هاد اللحظة كنت دازت عام على الوجود ديالي في هاد الحياة السعيده. دازت الايام ومع الوقت بقيت كنكبر والعوام بدات كتزاد ليا في ال compteur. البراءة اللي كانت فيا والافكار ديال بكري تبدلات، ما بقيتش انا اللي كنت شحال هادي. عرفت بلي المغرب كيبقى غير مغرب، والمغربي كيبقى غير مغربي الا ما حلش دماغه وهز راسو وشاف العالم اللي داير به. هذا الوالد ديالي في 1988 واقف كيدير l'autostop في شي قنت في l'Europe. ديك الوقيته كان الفقر والشجاعة وال moustache، mais هادشي ما منعوش بانه يخرج ويمشي يشوف العالم اللي داير به. فاش كبرت كان ديما كيعاود ليا على البلانات اللي كانوا كيوقعوا له، كيوريني تصاور. المهم باش بلا ما نكتشوف في الهضرة نمشيو direct. هاد المرة كان الحلم ديالي نمشي لايسلند، حيت واحد النهار واحد الصاطه كانت هضرات لي عليها، donc قلت علاش لا ما نمشيلهاش. رصيت المسائل ديالي، خدمت، جمعت العاقه وشريت ارخص billet وزيت sac à dos وقصدت ايسلند. donc هاد الفيديو فيه 20 يوم ديال المغامرات ديال هاد صاحبنا في ايسلند. ال budget كان صغير mais القلب والضحكه كانوا كبار منه. كما العادة كان الهدف هو نتلاقى مع اكبر عدد ديال الناس تما ونعيش معهم السعادة.